خوت انا بعدا شي نهار غادي يهرب لي مع كاين، الله يحفظك. السفنجة هذا. ما يمكنش. الله يرحم الوالدين. عبد العزيز ياك، تحية للسي عبد العزيز، راجل دياني راه باين هنا. السؤال واش استنى هذاك الشيء اخويا اللي يمشي كاين. عادة. والله يرزقنا العذاب. والله الا حشومه عليك. السلام عليكم الخوت وتحياتي لكم الخوت. اليوم وجدت لكم واحد الفيديو الخوت. المهم فيديو كنتحدى شي واحد ما يضحكش الخوت. المهم اللي داير اشتراك للقناة يدخل يتفرج الخوت، واللي ما دايرش اشتراك يورك على الاشتراك باش الفيديو الجاي ان شاء الله يوصل هو الاول. وما تنساوش الخوت دعمونا، داكشي اللي قديتي عليه ديروا الخوت، like، باشتراك، partage، تعليق، داكشي اللي قديتي عليه. وما نطولش عليكم الخوت، ندخلوا نتفرجوا لهذا الفيديو الخوت كامل. ونشوفوا ثاني هذا السبع شنو الاسد، شوف هذا الاسد شنو الى كيقول. المراقه ماشي سبته، الى المراقه. بقى الاسد هنا ولا شنقول ندير؟ بعد مني انا الاسد يموت، المهم تيلعبوا اسد، شو الاسد يقعد هنا. هيا. انا شلبو اسد مشاو، الاسد يمشي الخوت. هذا ما نكتبوا على المغرب. صافي هذاك باغي يعيش في المغرب. نشوفوا هذا شنو غيقول هنا. تقود سير، باغي تحرك سير تقود، بلادك زينة وبقى تدوق فينا حنا. قال لك يحرق. باك فاش كتقول له غادي نمشي نحرق نعيش انا خوت. تقدر انت في المغرب. باغي تحرك سير اصاحبي، باش مبرزط لي راسي. واش هذا عاوتاني هنا الخوت الناس ديال الاجانب قال لك فاش كيبغيو يعزوني. انا قال لك الناس العرب كيبغيو يعزوني. خوت انا مرض والله ما كنت ما كتعرفوا لا عزو ولا عرس، شي كيغني هكا وشي كيطبل هكا. الصراحة هي قول يا سيدي، الا لقيتي، الا عطيناك واحد 100 مليون تقدر دير بها؟ ما عندي ما ندير بها انا. علاش؟ باغي نعيشها بالقليل، ما بغيتش نعيش بالكثير. علاش؟ ما بغيتش. السيد ما عندوش غير الخوت. مثلا نسولو يقول لي لا ما بغيت، ما خصني ما ندير بها. لا انا باغي نعيشها بالقليل، ما بغيتش نعيش بالكثير. شحال هاد القليل؟ قليل هذاك الشيء قسم الله. 100 مليون جات كثيرة؟ لا جاتني كثيرة. علاش ما تاخذهاش وتبدل حياتك مثلا؟ ما بغيتش نبدل حياتي. دير شي حاجة في حياتك. ما بغيتش نبدل حياتي. خربقني الفلوس، كنخربق بنادم. قال لك يبلش يبلع. شنو غندير لك مثلا؟ هذه شنو ما دير ليا؟ انا كنبلاناتهم اخويا، راه 100 مليون هاد. عرفتي الا جاو شي ثلاثة البابر ولا خمسة حلوا البيبان هنا وقالوا لبنادم يلا غيبقى نعمل اللحن كيغني محلى افلان ومحلى جمال ومن الاخر. بالرجوله هاد السيد هذا متفقين معاه في هادشي اللي قال. زيد دخل تفضل. السيد قال له زيدك الاخر. شوفوا انا خوت هاد السيد هذا ما يمكنش اخوت، والله ما طيح على الجنون. اكبر شمش العاسيه توقع لبنادم. وتخيل دابا انت بنادم يا صاحبي، بنادم يجي يسلم عليك ويدير لك هاد الطريقة هادي. اخونا مسكين ما كيفهم حتى لعبه، والله بنادم ما كيفهم حتى لعبه، كيبقى مسكين تعرف. دابا تخيل دابا انت يسلم عليك ويدير لك هاد الطريقة هادي الخوت، شنو هو رد الفعل ديالك مع هاد السيد هذا؟ شوف معانا قال لك كيفاش اختك كتبغي تتعامل مع ولادها. تبارك الله معلم، شوف الشيء معلم، شوف سمعك وتخشي الميكروفون والله تا شوف والله العظيم مزيان مزيان. حتى هي بعد ما ندير بها هكاك. انا نتعامل مع امك طرش. شوف معايا تاكسي. صراحة الخوت. والله خوتي، والله خوتي، وانا ميكروب. واش هاد الناس باغيين يمشيو لاوروبا ولا شنو باغي؟ باين يوقع على شي قال. الله يعطيك الصحة، شكرا، الله يحفظك. عافاك جمعوا لي ندي معاك. ولا صنعاء خوت خوت، ولا صنعاء خوت خوت، خونا كلا. اليوم انا جدا الله يسهل متحمسة، عليك. قاعدة ما نحقق نبغيو غير في تحقق حلم من الحلم ديالك. احلامي. الحمد لله انا حققت الحلم نتاعي ومتحمسه وراني فرحانة شريت هذه الكارثة. خونا خوز هذا خونا ناضي. الله يسهل عليك اخويا تحقق الحلم ديالك غير على هذا الفيديو هذا. مال هذا ما بغى يعطيك. شوف هاد الحلاق هنايا، شوف. كاين شوية قشرة المعلم. خويا واش كاين شي قشرة؟ لا خويا عندك غير الطحين في راسك. هو كتشوف اختي مليوحي في الشارع. الفيديو هذا خوت ناضي هذا، شوف. غونتويت بان غون. شحال هي شحال هي بونتوي الخوت؟ والله خوتي شوف بنادم والله تيهربوا لك الخوت. ما فهمتش انا واش هادي فرنسي ولا شلحه ولا شنو هي. السيد عنده لغتو بوحدو الخوت، اللي فهم هاد اللغة هادي غير يفيدنا مع اللي شنو هي الاشياء اللي كتعانيو منها هنايا في المناصره؟ كنديروا كاوكاو، كنديروا اللوبيا. والله الخوت ما كنت متوقع منها الجواب. نادية دريويشه ما عندوش. واش كتعاني؟ وكنديروا اللوبيا وكنديروا العدس والحمص. هادشي رهيب اصاحبي، واحد شوية زيرو ما كاينش. هو ولا ضربة عطاها الخوت. ما يمكنش والله العظيم الخوت، دابا بيني وبينكم وتكون والدو ما تضربوا انت هاد الضربة ديالها، ضربة صعبة. راه هذا الموضوع هذا راه تنبغى نحماق انا بلادي، انا على قبل. هذا الخوت، هذا عالم بوحدو الخوت. ما فهمتش هذا ولا هذا، المهم ما عرفتش شنو عندي عليه. لا علاش مشينا لهاد الشيء؟ ما بالك غير داكشي اللي مشيتي فيه، ما بالك شي حاجة أخرى ديرها زعما شي تغيير زوين. واش غنقول لك، الله يعطينا وجهك.